الإخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. موضوعنا اليوم إخواني غادي نهضروا على 50 سنتيم. كيف ما شاهدتوا في الفيديو عندي واحد السر وبعض المعلومات غادي تعرفوهم لأول مرة على منصة اليوتيوب. معكم الأستاذ السلاوي دائما في إطار العملات النقدية أو الأوراق البنكية النادرة والمبحوث عنها. الإخوان، أول حاجة بغيت نعطيكم فكرة أو نبذة على 50 سنتيم بالمغرب. كانت أول قطعة سنوات العشرينيات في عهد السلطان الراحل محمد الخامس رحمه الله. أيضا ثاني قطعة سنة 1974 في عهد الملك الراحل الحسن الثاني رحمه الله. أيضا كانت ثالث إصدار سنة 1987 موافق 1407 أيضا في عهد المرحوم الراحل الحسن الثاني. كانت القطعة الثالثة أو الرابعة إصدار نصف درهم أو 50 سنتيم سنة 2002، وكانت أول إصدار في عهد الملك محمد السادس نصره الله. أيضا إصدار ديال 2011 إلى غاية 2023. أيضا العملة الجديدة هي اللي غادي نتحدثوا عليها ديال سنة 2023 الإصدار الأخير. الإخوان، خليكم معايا تعرفوا بعض المعلومات مهمة ومفيدة، ربما تصادفوا بحال هاد القطع اللي غادي نتحدثوا عليها وغادي يكون عندكم جوج ديال القطع نادرة ومطلوبة. الإخوان، كما كيعرف الجميع، الدولة المغربية قامت بإصدار النقود، جميع الأنواع ديال النقود سنة 2023 على دفعتين، وكانوا جوج الإصدارات مختلفة من جميع النواحي. وغادي نتحدثوا اليوم على 50 سنتيم أو نصف درهم. وغادي نكشف لكم واحد السر لربما غادي يكون أول مرة غادي نعرفوه على منصة اليوتيوب. وكان صراحة هذا الاكتشاف أو هذا السر كان ديال أحد المتابعين ديال القناة، وبارطاجا معايا هذه المعلومة بيعرف واش العملة بها خطأ نادر أو عملة عادية. كيف ما كتشاهدوا الإخوان، عملة 50 سنتيم المغرب سنة 2023. تقريبا كانوا جوج إصدارات في نفس السنة، نفس المواصفات ديال العملات. كيف ما كنشاهدوا الإخوان، واحد نصف سنتيم والقيمة الإسمية باللغة العربية. أيضا مشهد تشكيلي للشعب والمرجان. الإخوان، المواصفات ديال العملة: القطر 2.1 مليمتر، السمك 1.7 مليمتر، والوزن 4 غرام. تقريبا الإخوان، هاد المعلومات اللي كنقول كيمشيو على القطعتين بجوج بهم ديال 2023. الشكل دائري، اللون فضي، المكونات: الفولاذ مكسو بالنيكل. كيف ما كتشاهدوا أحاديد غليظة. كيف ما كتشاهدوا إخوان، هذا الإصدار ديال منذ سنة 2011 إلى سنة 2023. عملة بمواصفات كيف ما كنشاهدوا في وجه العملة، مشهد تشكيلي للسمك والمرجان. في دار العملة إخواني شعار المملكة المغربية. وهذا الإصدار الإخوان ديال سنة 2023، هانتوما كتشاهدوا 2023. أيضا نفس الشيء بالنسبة لهذه العملة الجديدة ديال سنة 2023. كيف ما كتشاهدوا مواصفات العملة الإخوان، بعض الرموز الأمازيغية، نصف درهم باللغة العربية، ثم تاريخ الإصدار سنة 2023. الإخوان، العملة تقريبا
نفس الوزن نفس القطر كيتشابهوا في العديد من المواصفات. كاين اختلاف في وجه العملة، أيضا كاين الاختلاف في ظهر العملة كما غتشاهدوا الإخوان. شعار المملكة المغربية هو لكن الكتابة عملة فيها الكتابة في أعلى الصورة، العملة الجديدة فيها المملكة المغربية في أعلى الصورة، والعملة نقولوا القديمة فيها المملكة المغربية في أسفل شعار المملكة. كيف ما قلت لكم الإخوان، الكل يعلم أن المملكة المغربية قامت بإصدار كانوا جوج إصدارات في نفس السنة تقريبا على جميع العملات المغربية، من 10 سنتيم أو من 50 سنتيم إلى 200 درهم. الإخوان، السر اللي اكتشفنا في هذه العملة وكان اكتشاف ديال أحد المتابعين، وبغينا نعرفوا وبغاو يعرفوا هل هو خطأ بالعملة أم هو مجرد عدم انتباه أو مشكل بالعملة. لكن أنا غادي نعطيكم السر دابا الإخوان باش تعرفوه. أنا دابا غادي نشد العملات بجوج وغادي نوضح لكم واحد الحاجة. هانتوما الإخوان، غنجيب عملة بعملة. أنا غادي نقربها. 2000، شوفوا معايا الإخوان التاريخ ديال العملة 2023 موافق 1444. أنا غادي نعاود نقول التاريخ 2023 موافق 1444. إخوان، غتشوفوا هاد العملة، غادي نوريكم التاريخ ديالها 2023 موافق 1445. لاحظوا معايا الإخوان، 2023 موافق 1445. كاين الفرق بين هاد العملة وهاد العملة من ناحية التاريخ الهجري. هانتوما الإخوان، غنشد العملات بجوج باش نقول لكم تنحاولوا نجيبوا معلومات جديدة ولأول مرة. هانتوما الإخوان، هنا كاينة 1444، هنا كاينة 1445، مع العلم أنهم في نفس السنة 2023. الإخوان، هذا ماشي ما كانش خطأ بالصك أو بالضرب ديال العملة. هاد العملتين بجوج متميزين، واللي عنده بحال هاد العملات ديال 2023 مثلا صادفتيهم بجوج احتفظ بهم أخي أو أختي، لأن هاد العملتين متميزتين، فيهم بجوج نفس التاريخ الميلادي وفيهم اختلاف في التاريخ الهجري. الإخوان، باش نوضح لكم هاد المسألة وتعرفوا الحقيقة ديال هاد العملات ديال نصف درهم أو 50 سنتيم، هو أن هاد العملة ديال نصف درهم الأولى أو الإصدار ديال منذ 2011 إلى يومنا هذا تم الصك ديالها سنة 2023 في بداية السنة، يعني بالشهور الأولى، مثلا شهر 1 شهر 2 شهر 3. ونحن نعلم أن هناك اختلاف بين السنة الميلادية والسنة الهجرية، كاين واحد بضعة شهور. يعني الوقت اللي تسكات هذه العملة كان مازال السنة الميلادية ما وصلاتش مثلا النهاية ديالها، كانت مازال 1444، يعني في الأواخر ديال السنة الهجرية. أما في الوقت اللي تسكات هاد العملة
ديال 2023 تقريبا في شهر 6 أو شهر جوان. كانت السنة الهجرية الجديدة دخلات، تنهضروا الإخوان بالدارجة، دخلات السنة الميلادية الجديدة. يعني اختلاف بين هادو كان بضعة شهور، مثلا واحد 6 شهور مثلا ولا 5 شهور، في الوقت اللي السكات هادي ديال القديمة كانت مازال العام الجديد ديال السنة الهجرية ما دخلش. أما في الوقيته فين تم الصك ديال هاد العملة الجديدة كان سنة هجرية أخرى. الإخوان هذا ماشي خطأ بالصك أو خطأ بالضرب، لكن هادو عملات متميزة، ولأول مرة بالمملكة المغربية غادي نصادفوا بحال هذا الإصدار جوج عملات من نفس السنة مع الاختلاف بالتاريخ الهجري. الإخوان بحال هاد العملات غادي تكون عندهم قيمة وغادي يكون عندهم شان في المستقبل. بحال هاد القطعتين في حالة جيدة احتفظوا بهم الإخوان، واللي بغى يعرضهم بجوج بهاد الطريقة سنة 2023 موافق 1944 1444 1445. المهتمين كيبحثوا بحال على هاد العملات اللي كتكون فيها تميز وفيها اختلاف بالتواريخ. الإخوان دائما تنحاولوا نجيبوا لكم معلومات جديدة في عالم العملات. الإخوان بحال هاد العملة الأخرى ديال 2023 كنقول لكم غتكون عندها قيمة وقيمة كبيرة نظرا لهذا الاختلاف بالتاريخ بينها وبين العملة الجديدة. ماشي غنقول لكم إخواني كتسوى الملايين، لكن غتكون عندها قيمة وقيمة كبيرة. الإخوان اللي عنده بحال هاد العملات الأخرى والأولى احتفظ بهم ويبقاو في حالة جيدة. إخواني أخواتي، كنتمنى هاد المعلومات تكون كافية ومفيدة. كنحاول ما أمكن نوضح أكثر باش الإخوان كلهم يفهموا بعض المعلومات فيما يخص العملات والنقود النادرة والمبحوث عنها. إخواني اللي عنده شي استفسار، بغيتي تعرف شي معلومات على العملة، عندك شي عملة ذهبية أو فضية أو عندها تاريخ قديم أو عملات بها اختلافات بالضرب أو بالصك أو أوراق بنكية فيها مشاكل بالطبع، تواصل معي عبر الواتساب الخاص بالقناة. أخوكم السلاوي كنحييكم مرة أخرى، وأضرب لكم المثل في حلقة أخرى إن شاء الله، وأقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.